هلا حاليا، حاليا ضرب الطيران الاسرائيلي وراه عين هلا حاليا. ابوها قلبوها مش مبينة. ولعت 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 ولعت، تعال شوف فيها. الله اكبر. شوف بقلبه حدا بعيد عن ال reservoir رح يفقع. 3 غارات إسرائيلية بإعادة بعلبك هلأ. انضربت طيران الحربي، هلا ضرب.